سلام فتواتن كبراتنا على اليوتيوب channel تخاتلتي لمون كم تلمون على السوشيال ميديا أزرار بزلو زعمتات حزنا مسئنا لنا ناي channel زي بيت سبتهونكم سبسكرايب باركي ترسعو نزي channel زي حدش انتهونكم دما لايك بمقوار جمرو وز فيديو زي اسكي لامدم لاكم لكم بخل العفر كه انتاي بحلالو اب كل العفر انبيتا انصار السور شرح بلصقنا غلصيلو يركب اتي اب كون باز ترايه تقاومو اب كل كيل حمسغه اول 40 دي حيلታት ጸጥታው ዋፊሩ ምእሳርን ምስዋርን ተታይዞ ይርከብ بشم حرام ريت اب كون بان كبابي ان مشيغوم زنبرمو حزب زساغوغوم شفاتو اب كال مستغراي زداو كباب خصفرو مصعر كوانتلو حزب غنا بترير اتكيلو اندانا صغوم يركب اب كال زينا مسنسغر اتسراويت متقعتات سراويت فانون اولان موتن موروخن زخونو زلو سرعات بلصغنا مورال دغفتو نخصغن نريدوانن ጌታቸውን اب كل العفر بفلاي دما اوردا بيرو خبصو مغبارو يذكر هذه أغلط علامة ينيروا حدا بروباغندا حدا دمانة متنفس سين زلو أخب كاب سراويت كلا أنفت انت ترغبلو نمرد دائي أبزي أحد جخص حقاكم حازو سراويت ميديانا عشال بشاشة انت يبلو لو ኢሳያስ አፈወርቂ ያልጠበቁት ክስተት ከአሰብ በ80 ኪሎ ሜትር ርቀት ላይ በምትገኘው የቡሬ ከተማ ላይ ተፈጽሟል። ኢሳያስ አፈወርቂ ዘይተጸበየው ነገር ከአሰብ 80 ኪሎ ሜትር አብርሂቃ ትርከብ ቦታ ቡሬ አምናይ ኢትዮጵያን ኤርትራን ኮይናት አቢ መስዋዕት ዝተኸፍለሉ ቦታ ኮይኑ ፍሉጥ ቦታ እዩ። ስለዚህ ኢትዮጵያ ንቀይሕ ባህርን አሰብን ሕቶ ካብ ጀመረቱሉ ጊዜ ጀሚሩ استفلالي سبسلطان نابدوب إرتران إثيوبيان مبصح غوبريم أبوري ختما لو مستغبر مبصح كن ننا إرترا سبسلطان تنغر تخوينو مالو لوخاتنا أبي أحمد ريدوانن ጌታቸው ረዳና አው مبصحمي ناي مكل خال عزز تخي ترفه أب كتما بوري مبصح غيرم كاب 80 كيلومتر عسب ريقهم بمبصحهم اب كتما عسب عبي موتي تفطير دو يا دبلزا ورنجلا كمزا سمعهم ما مسكين ويزورن كم بعلناتنا المكونن سيساي اجينا ارمياس لغسن سامسلو نفسيرات انتاي زبل بروباغندا نفحلو اني vodkaቸውን ሬድዋንን ከአሰብሲ 40 ኪሎ ሜትር 40 ኪሎ ሜትር ርሕቀት በጽሖም ይዝብልዩ አምነና ሐድሕዶም ስለ ዝራጸሙ ድማ ገሊኦም 80 ይብሉ ማለት እዩ ከምዛ ምስኪን ወይዘሮ ዛውቶቶ ማለት እዩ ና ነጊሮማ ንሳ ዘይ ሰማዕቶ ድማ አነ ክነግራይ ሕጂ سليا شعبيا معرخ نديا بعصمهم تلطيفو مهلاو تفلط زرزر كغابزاي كيتهادمكم حسكم اذنا رغيفكم بمحارنيا ترغيمكم اسمعوا انديامو ركعو بوي حزب السنيورا رادار سليا شعبي لا بيلا زبولو دما انه اتي ازوم كابندا زختامات زعدغوم دقابي احمد زخون ريدوانن ጌታቸውን ዝበጽحو ቦታ ከአሰብ ንሸነኽ ደውባው ምዕራብ አስታት 230 ኪሎ ሜትር ርሕቀት ዘለዎ ቦታ 80 ኪሎ ሜትር እንተዝቀርቡሞ ኩሉ ኬላታት ተኸፊቱ አሽነይ በለ እንዳበለ ዝቅበሎም ካለ አካል ነሪው ሰራዊት ሚዲያ በሻሻ ሎሚ መንጠሊና ጸሊም ክዳን ገሮም ካለ ዜና መስራሕ መሃለው ናብቲ ዘስሕቅ ዝርዝር ናይ ራዳር ስልያ መልሰኩም ድማ ሓዙ እቶም ከይዶም ዝተባሃሉ ክልተ ሓለፍቲ ሬድዋንን ቮድካቸው ረዳን ንዕዮም ዘሰነይዎም 4 ናይ ክልል ሓለፍቲ ነይሮም ኣስማቶም ኣምባሳደር ሐሰን ዓብደልቃድር ኣሕመድ ሁሴን ኤሊሳ ኣሕመድ ሻሚ ሼኽ ዓሊ መሐመድ ማሕሙድ እዮም ተን መካይን ድማ 19 እተን 13 መካይን 4 ጋርድ እንተነይሮመን 13 ب4 ረቢሖም 52 ጋርድ ነይሮም ማለት እዩ እተን 6 ሓለፍቲ ጽዒነን ዝነበራ ድማ 3 ጋርድ እንተለመን 18 ጋርድ ጽዒነን ነይረን ማለት እዩ ስለዚ 35 ጋርድ ንሓደ ሰብ ማለት እዩ ብኸምዚ እንዳተሓለውን ቁስናት አይነበሩን አይበላዕ ዝብልኹም እዚዩ ስለዚ እዞም ክልተ ሓሸማ ቢሩ እዮም በጽሖም 230 ኪሎ ሜትር ኣብቲ ቡሬ ዝተባህለ ግን እዚኦም እዮም ዘሎ ቢሩን ቡሬን ፈላሊሎም ዋ አብይ አህመድ ድማ ነጊረከ
إذا سرح إزومنات كسراويت ميديا أي بقعة يوم قلا يغير صنحي تسلدوا القباب بلنا نبلشو محدر أول 4 عندي استقاوموا من إسيات قواني نتي بما أخولهم سنتقو ناب الديسابة زحلف مسمر تسرقيات جبوت الديسابة معتاو سلف كايدهم حتى زمن إسيات بغندو نلعل عمد زغدا سئنة صوري 6 ماين مقبن كوينو كمون نياستات شمونت أوارح دوموز كم زي تخفلوهمي زمن إسيات قوماتات ممكتال زتفلالي جروحوتات حيزوميهم نت مسمر تسرقيا عاتيمو نيناي تسرقيا دو تبلو اللهم نمسمر جبوتي أديس أبابا إذا ويزورو لبا من تخوينا أنفتو كرديو دكحو بوي ويو أول سعيد مسمر جبوت الديسابا شعبي لا بيلا عدو دخ كبلو تخولو لو مسبله زغوارتو زغنيو سراويت كدا نابي بولو زبليو سلازي نمن اسيات قواني خقواصاصر زي كاله حيلتات صتا ابي احمد نمحورات سليا شعبيا خقواصاصر يخاليو يلو زحسب انتليو يواهي ولو ليدك حاو بوي صادقان رئيس برجق بزعبا ايرترا بزحيو تزارب نيرو أنا خملسولو بقوع سلا زي كونه نزي ورادا جنرال مساي مكونني ملسولو لفو بهواتنا بفدرال منغستو مال ጦርነት ሲካሄድ የጻድቃን ጥያቄ በወቅቱ የትግራይ ህዝብ ተበደለ ወይም የትግራይ ህዝብ ጋር የተያያዘ አልነበረም ከኤርትራ ከሻቢያ መንግስት ጋር ከኤርትራኖች ጋር ባለው ጸብ ምክንያት በጣም ይፈራቸው ነበር أبز حلف أوان أمونغو حوحاتن فدرال منغستن كينات أبز كادولو زنبر أوان نايتاد كان حطوب تغزي حزب تقرأي تبديلو زبل ويمس حزب تقرأي تحاز حطوي نبرا مس منغست إيرترا ويمس شعبي أبز نبرو كيم مغنيات بتعمي فرحم نيرو أمونغو أبيم بريزيدنت إيسياسن زنبر تصبو ركب أب كبيد سقات كابزو ودقو بوليتيكنياتاتن وطادراويان مراحتن حدا ليتنال جنرال صادقاني نيرو حلف حليفون السوب زنبرو لزنبره هنسا إيرتراويان غزا تخاريو من تسمعو كم يحر فرحي استلعله أبت هنسا يخون أبت خبابي أي الرئين نيرو سانيو إيرتراويان يموتولو مس فيدرال منغست خوينم مقاله خاطو يمزبل ورم السمعيو نفيتو نفسو نمدحان هاديمو نبرخا زغدا زعبي يطلوم سي إيرتراويانن سبب سلطانن شعبياي حج كمان أمونغو أبي أحمدن سبب سلطان إيرتران زنبرة جمد كم استفتكن زنبرة ركب مقراتون مسرقا قتيو ناب أبي أحمد كيدوز تلتفت من الوقت أبي أحمد كم نفلطو تقال أباطاي سلازغونه مسوقا من أجر يلن سلاز حدا جزء أتي كاب أبي زقبرو لزولو دقف صبوق جيروس ترد أي مسلنن ليتنال جنرال صادقان قبرة تنساي مغنياتو عبلع الفيدرال منغست 5 بلا حدقاتات يمتصالو نزوم سبات زيوم ممكات مالت نهزب تقراي مدحان مالت يزبل 1 مليون زاكل هزب تقراي يستفقو أمونغو أبي أحمدن أمونغو بعل صادقانن بستفتر غرقوسي لومي نهزب تقراي زدنقص تمثيلو جن كا مس أبي أحمد تلطفو مدحان هزب تقراي كوين زمصالو زولو منغدي ابتع زبت هزب تقرايو زودغو زولو إذا فتر زلوا قات أمرنا نبعل دبرتين نمبر نبعل صادقان صبوا نجاري مثلنني بعل دبرتين نزق قات أمز تتقيمهم حمد لحيسهم كتنسو تدالي مالو يبل سلطان يقول ليلا نجار من ناكو نجار إلا زاري اللي تقرأي زبازان يوني متابت تمانو أبي يامرن تلتفوي تقرأي نزب عدنا اللو بلو بزي عينة ملكو متابت ونيتا بتقرأي زبمزند تزبت لاينو ميود قوي سويم فمتاو نجار لدبرتين እንጂ ለነ ጻድቃን ጥሩ ነገር አይመስልም ነደብረጽዮን በዚች አጋጣሚ አፈር ልሰው ሊነሱ ተዘጋጅተዋል ምክትል ዳይሬክተር አፍሪካን ሰንተር አትላንቲክ ካውንስል ሚስስ ብሮኖዋይን ብሩቶን ድበሎቶ ድማ ንስማ I've recommended that the US government stop personalizing politics in Eritrea. መንግስት አሜሪካ ንናይ ኤርትራ ፖለቲካ ሐውልቃው ጣምታ ወፂ ይኽሪዮ ይመክር ልዕሊ ኩሉ ዝምሕጾኖ ድማ መንግስት አሜሪካ ኢትዮጵያን እትገብሮ ዘላ ኤርትራ ናበዳ ሃገር ክትምለስ ዝብል ንናይ ኤርትራ ሉዓላውነት ዝግህስ ነቲ ዞባ ናብ ዝኸፍአ ወጥር ዝመርሕ ሓደገኛ እጀታ ሸለል ክብሎን ክትፃወሮን የብሉን ትብል territory which are frankly destabilizing to the entire region. ንኣብነት ታፍርድ እንታይ
اوكي تفرد انت امسلك حج نجرات اندحرا ايرترا ጨፍጫፊት ይኻ ኢልካ 4 ነጥብ ኢኻ ትገብሮ ዘለኻ በታ ሓደ ወገን ታክመት መለጽ ሓነ መሓሳብ ዶክተር ሃይለ كودماني عدل هابني حتى خاكو حنتكو يا إرترا ጨፍጫፊት يا زرباسي أميديا يتزارو ويتصنع لا تايكون كل زبل له حجن تايو أنا زبل له حجون سنسيتي في زناجريزي فطنقنا ندحر دي حازنايو ابتي تندليو دبصحين بصحنا انا تاز بل له ابتي غيزي نبصح إرترا ጨፍጭፋ ديا كنديا ጨፍጭፋ كم تزبل كاون بغزينا يودك زنبره انتاي ጨፍጭፉ ايزي بتوم مهراتنا كلتيا منغستاتاتنا مسبلو شيء يكبر حالنا زبل امنتي زلني قصري يكبر حالنا شو حكاي شيء يكبر حالنا انت تفتف حزب تግራይ تامن دغبسرو كوينا ازرا متاي زرباد ليو كوينا كبر اسي تولعيو ስለዚህ ነሳ ኮይና አንተ ወይለካ ዶክተር ሃይለ አንተ ይካይለካ ልዕሊ ህዝቢ ኤርትራሲ ኩናት እንታይ ኮም ሃኑ ድፈልጦ ሕብረተሰብ ዘሎ ኮይኑ ይስምዓነ ረይሃንዶ ሓደን ኣይኮነን ናይ ባጽሕ ፈልጦ ኢኻ 91 ኣይኮነን ኩናት ተወዲኡ 98 መብዛሕትኡ ዝነበረ እውን ኣብ ኤርትራ እዩ ነይሩ ኩናት ሕጂሲ ህዝቢ ኤርትራ ፈልጦ እንታይ ኩናት ዋጋ ኩናት እንታይ ከም ደብጽሕ ሕጂ እንታይ እዚ ትማሊ ዝወረደ ልዕሊ ህዝቢ ትግራይ ከኣኒ ኣብ ልዕሊ ህዝቢ ትግራይ ዝወረደ ኩናት كاب ጨፍጫፍ حليف خالق ولا حنتي يبلون exactly كم ساعه ጨፍጭፍ ህዝቢ ትግራይ هو قتال بلك زلهو ናፍታና ኢሳያስ ግን ቀድሚ እንታ ተሓቶ ኻሊ ኣኒ ራብዓልካ ስለ ዘምጻኻያ እምበር በዚኣ ንስማዕ ማዕ ይመስለኒ ተስማዕ ማዕና እንተ ኮይና ወይልካ ተሓልፍ ኢኻ ህዝቢ ትግራይ ተጨፍጭፉ እዩ ክንደይ መን ጨፍጨፎ ዝብል ግን ብዙሓት ኣክተራት ስለ ዝነበሩ ከምቲ ብዙሓት ዝብልዎ كندي من ጨፍጨፎን ኤርትራ ክንደይ ይበጽሓን ኢትዮጵያ ክንደይ ይበጽሓን አምሓራ ክንደይ ይበጽሖ ዝብል እዚታት ግን ብደንቢ ክጽናዕ ኣለዎ ቁጽሪ ክጽናዕ ኣለዎ ጨፍጫፍ ኣብ ልዕሊ ትግራይ ግን በጽሒ እዩ ብዝብል ደንኺ بودا نغيد نديلك نفتح حتى نفتنا إساس كسر أشي مبارك سفتات خاطر تلتنا يعني ما عند بدنا زي مثل نيرو زي فيديوهات أنت ما تشوفكم لايك شير سبسكرايب مبارك يرسع بخالي مرباس كابر رخب سسنا عن عهم فاميلي